الله يعطيكم العافية. مو متعود أطلع وأتكلم التليفون كذي بس راح أغطي لأن الناس قاعد تسأل. المسابقة مسويها الاتحاد السعودي للرياضات البحرية، مسابقة جدا قوية، راصدين لها جائزة شايدة 1,000,000 ريال سعودي مجموع الجوائز. الأول راح ياخذ 220,000 ريال، الجائزة كبيرة، و30 فريق مشاركين من أغلب دول العالم، أمريكا، إسبانيا، أستراليا، بريطانيا، دول الخليج. يعني مسابقة وايد قوية للصيد الرياضي، سبورت فيشنج. يعني إن شاء الله نتوفق، دعواتكم، وراح أغطي إن شاء الله يعني شيء من هالسفرة في الستوري مالي، مع إني مو متعود بس بحاول إن شاء الله. دعواتكم. صبحكم الله بالخير. احنا الآن في المدينة الاقتصادية، مدينة الملك عبد الله. هذا البوت، وهذا كابتن منصور. مرحبا كابتن. جهزنا الشغل اليوم، طبعا طلعة تجريبية، نستكشف ونشوف، تاخذ يدنا على الوضع، وإن شاء الله باكر تبدأ المسابقة. مكان روعة والتنظيم عجيب. هذا الفندق اللي مسكنين فيه. طبعا كل الفرق المشاركة لها، كل فريق له 3 غرف شاملة الإفطار والعشاء. شيء مرتب الصراحة. الله يعطيهم العافية. يعطيكم العافية. أنا الحين وصلت غرفتي طبعا. بس ثانك يو. طبعا يا جماعة ما قدرنا نطلع البحر. يقول لك في ناس من الرويال فاميلي نازلين البحر، فممنوع أحد يطلع، فمنعونا اليوم ننزل. وبكرة المسابقة إن شاء الله، خلاص ننزل على المسابقة على طول. الصدمة شنو؟ الصدمة أن كل واحد بالفريق عنده غرفة خاصة فيه. هذه الغرفة شيء صراحة. مطل شنو؟ يا ربي طالع. أقولك تنظيم شيء روعة. الله يعطيهم العافية. الحين نريح شوي لأن أنا مو نايم، والعصر في لقاء تنويري نصور لكم إن شاء الله. مساكم الله بالخير، يعطيكم العافية. تقريبا أغلب الفرق الحين وصلت. خلنا ننزل نغطي كذي شوية من المسابقة. أنا الحين بقلب الكاميرا ماني عارف شلون. أيوة، هذا الفندق رازين معطينا الدور السابع. هاي غرفتي. هني السكشن مال المسابقة. شوفوا كما قاعدين. الحين تلقى أغلب الفرق وصلت وزحمة تحت. خل راح نتطمش. يلا. أوه الأشاوس وصلوا، يا مرحبا. شلونك؟ شو الأخبار؟ يا هلا. طيب الحمد لله. شلونكم؟ طيبين. هذيل الشباب وصلوا بدون مبارك. لامها تعال وين موديها؟ شلونكم؟ على ابو ناصر. هلا يعطيكم العافية. شنو الماكنتوش اللي مسوينه هني؟ ماكنتوش نق. اي والله. ياباني. هاي اللي فيها عسل. ما شاء الله. هذه استعدادات فريقنا. طبعا ابشركم فتحوا مجال الابحار، خلاص باكر ان شاء الله نقدر نطلع. هذا المسبحي. هذا ما ادري في ايه. اموره طيبه. نابال الوان شايده ما شاء الله. سيد المعالي. اي نعم. هذا محمد الرومي. ممنوع النفانس في المسابقة. شوفوا هذا، شوفوا ليش يعني على حمد فير يعني بتصيد يعني على طول، لازم في شوية كومبيتيشن. ان شاء الله نتوفق ونجيب الكاس.
الله يعطيكم العافية. خلصوا الشباب. شوف اوكي. هذا ماكو. خلصوا الشباب والحين رايحين اجتماع راح يبدأ بعد 5 دقائق. السلام تفضل. بسم الله. هذه القاعة والآن راح يبتدي اللقاء. وين نقعد شباب؟ في الزاوية عشان نهجم على البوفيه على طول. That speak Arabic. We have teams that speak Spanish. We have teams that speak English. We have teams that even speak Australian. But the one thing we all have in common is that we love to go fishing. And that is the one common language that we all have here. All right? You guys can have a seat now. Thank you. As you introduce yourselves to everybody in this room, one thing we need to remember, 20 years from now, 30 years from now, 50 years from now, this is the first ever international event in Saudi Arabia fishing. And that, gentlemen, is something that will go down in history of fishing in Saudi Arabia and whatever country you are here representing. Everyone can see me. I can see everyone. My name is Hisham Burlosi or Hesh Burlosi, and I'm the founder of KB Anglers Hub, and I'm here to help get this done, so help me to do that. Okay, I always like to start with this slide. It shows why we're here, what we're doing, and why we're doing it that way. So it's very simple, it's very self-explanatory, but I'll go through it quickly. First of all, let's keep all the questions, please, even for the scoring, anything that is not clear, anything that is missing, please keep it until the end, take a note of it. صبحكم الله بالخير، يعطيكم العافية. صحينا الحين نازلين إن شاء الله تتميم الفرق. وتالي ناخذ إذن البحر، يعني نحتاج ساعة تقريبا. دش لجنة التحكيم، تأكد من الأغراض، تأكد من خلو الطراد من أي أدوات صيد ممنوعة أو غير مسموح فيها، وبعدها يعطونك إذن تمشي تروح لحرس الحدود وتقعد تنطر لما يعطونا الإذن، يعني تقريبا على الساعة 5. أنا وياي السبع، هذا السبع كاهو ناصر، إن شاء الله اليوم بيطلع أكبر جي تي. أنا أتوقع إن شاء الله 5000 ريال عنده إن شاء الله. إن شاء الله دعواتكم يا شباب. زحمة على صنصيرات. صبحكم الله بالخير. هذه الفرق قاعد تستعد الحين مع فريق الأستراليين. الإسبان يمنا هناك أوريكم إياهم. الإسبان من برشلونة طبعا، محبين فريق برشلونة لازم تشجعونهم. هذه الفرق هنا 4 وهنا 3. الأصفر يفوز إن شاء الله. الأصفر يفوز إن شاء الله. هذا الوضع الحين. خلية نحل صار ما شاء الله. الشباب على طول حيوية ونشاط من الصبح يستعدون، وانا عاد على اذنكم بروح اساعد الربع الحين. هذول فريقنا، هذا هو الفريق الصعب اللي ان شاء الله يبيضها اليوم يا ربي. ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا عاد على اذنكم راح اغط شوي ودعواتكم. ساعتين بس الحمد لله، اجراءات ما عليه. هذا الفندق، والآن ننطلق وبإذن الله إن شاء الله بعد 7 ساعات
ابتدت اخيرا، ما ادري الساعة كم، 7 يمكن. الحمد لله، وانطلقت العالم. عسى ما يدعمونا بس. اديله. رجعنا. عاشوا بياض وي ان شاء الله، بياض وي. احنا الحين قاعد نوزن وقاعد بالغرفة. هني مكان تشيك، تشيكون على الفيديوهات، كل سمكة شلون صدناها. وهذا كل فريق يعني حكم، وهذا كل فريق يعني حكم. حكام كلهم من دول العالم، المالديف، استراليا، هذا بريطاني. يعني الناس يقعدون ويوزنون شغلهم. عقب ما تخلص من الفيديوهات ويشيكون على كل صيدك، تالي تنزل على الميزان، يتأكدون ان كل السمك انت صايده، ما في شيء بايقه من احد ولا. طبعا يا شباب في سمك لازم ينهد وفي سمك لازم ينوزن. احنا صدنا شيء زين واشياء زينه وهديناها، هاي بنخليها سر عشان الفريق، يعني عشان المنافسه ما حد يعرف ايش كثر جايبين. بس هاي الاشياء اللي لازم تنوزن. اللهم لك الحمد. هذا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا صيدنا اللي لازم ينوزن. يا ربي، شوف الاسنان، شوف اللهم لك الحمد. يلا هذا الكابتن. كم تتوقعون؟ Good morning guys. اهلا ابو ناصر. هذا ثاني يوم قاعد نتجهز، ركبنا كل شيء، ناطرين على الاذن ان شاء الله نمشي. الاذن اليوم راح يطلع مبكر، استلمنا تصريحنا لان الامور كلها جاهزه ان شاء الله. ودعواتكم لنا امس كانت سند والحمد لله توفقنا، ونبي اليوم بعد والله دعواتكم ما استغني عنها. اليوم نصيد صيد زين مثل امس، احنا نضمن ان شاء الله مركز، وان شاء الله نصيد احسن. وصلنا بحمد الله. اليوم ما كان مثل امس، الامس كان افضل. امس طلعت النتائج بالليل، كنا المركز الرابع. واليوم الاغلب قاعد يقول انه ما صاد زين، بس ما صدق احد. بعد شوي على الميزان راح يبين كل شيء، لان امس على اللي يتكلمون وكذي والوضع المفروض احنا كنا الاول، بس طلع في فريق سعودي صايد زين احسن منه، وفي فريق ايطالي صايد زين، وفي فريق استرالي صايد زين. احنا الرابع، واليوم احنا صدنا. هم قاعد يقولون ما صادوا، في امل ناخذ مركز وما ندري صراحه، راح يبين بعد شوي ان شاء الله. Everybody take a close look. Could you guys slide to the side so we can let all the children watch? هذه سمكتنا صيد اليوم، الحمد لله توفقنا فيها. 14 kg on the dog. بصور وياه ابو ناصر.
طبعا يا شباب وايد قاعد يسألون ضبطنا ايش صار بشروا السمك اللي انوزن. ما في شيء. اكو فريق صايد دوكتوث صغيرة ما تعدى 10 كيلو ويا دويلمي هم صغير، وفريق صاد الجوب، يعني 4-5 فرق اللي وزنت بس، وما في سمك نوزن اليوم. الشغل كله على السمك اللي كاتش ريليس اللي انهد، وهذا الشيء ما نعرف، الفرق ما تعلم، خاصة الأجانب ما يعلمون، فاحنا ما نعرف صراحة الوضع شنو. بس بشكل عام واضح من السمك اللي نوزن ان اليوم كان سيء على كل الفرق، ما حد صاد زين، بس هذا كله تكهنات ما حد يعرف شنو راح يصير. ننتظر بعد شوي ان شاء الله في حفل ختامي وفي توزيع جوائز في يعني راح نعرف. صبحكم الله بالخير، الله يعطيكم العافية. اليوم عندنا تضبيط الأغراض والتشيك اوت، ونتغدى وعقب عرض النتائج. أي فريق ما يحضر العرض يستبعد فلازم نحضر العرض. بالنسبة حق احنا هل راح نحصل جائزة ولا لا؟ 50-50 الموضوع، ممكن ايه ممكن لا، ممكن تحدث مفاجآت. احنا في اليوم الاول كنا المركز الثالث. امس على الكلام يعني ما ندري، انا نظل الثالث. مرحبا يا شباب، الله يعطيكم العافية. الان موعد الحفل الختامي لمسابقة البحر الأحمر الدولية للصيد الرياضي الأولى. وهذه القاعة بعد شوي توزيع الجوائز ونعرف منو الأول والثاني والثالث. هذا الستيج شيء عجيب. إن شاء الله نتوفق بجائزة. الحضور معلش في ناس يوميا. هذا بوفيهنا معنا جاي متأخر، باقي نص ساعة ويسكر. بوفيه. الله يعطيكم العافية يا شباب، ومشكورين على المتابعة. صار لكم 3 أيام قاعد تنتظرون، الحمد لله رب العالمين. انهينا مشاركتنا بانتظار ان شاء الله توزيع الجوائز شوي والختام. ما نعرف مركزنا كم، بس اللي اعرفه ان احنا ان شاء الله بيضناها، سوينا اللي علينا، طلعنا بنتائج مشرفه، جبنا نقاط تعتبر نقاط ما هي سهله، لكن اللجنه المنظمه قاعد تتكلم انه في مفاجآت، ويظهر ان في فريق جاب صيد عجيب امس توفقوا. فاذا هذا الكلام صحيح احنا خارج المراكز الاولى والثانيه. بعد شوي راح يبين ان شاء الله. اما في ناس وايد سالتني شنو الفرق بين ليش تردون السمك وشلون يحسبون السمك. فطريقة المسابقة السمك ينقسم حق نوعين، السمك لازم ينوزن والسمك لازم ينهد. السمك اللي ياخذ وقت طويل على ما يكبر، مثلا الجيتي تاخذ 40 سنة على ما تكبر، الهامور نفس الكلام. السمك النادر مثل الناجل، التروفاليز اللي هم الحمام بأنواعه، هذا السمك يطول وياخذ وقت على ما يكبر، فهذا حرام تصيده وتاكله، وما ينوكل اصلا، بعضهم مو زين في الاكل، فهذا السمك يرد، لازم يرد. طيب شلون يعرفون اللجنه المنظمه انها انت صدت او يتاكدون ان انت صدت؟ يوزعون علينا في كل يوم سواره،
اليوم الاول كانت السواره الزرقاء، اليوم الثاني السواره البرتقاليه. وانت قاعد تسحب تكون بيدك السواره، فهو واضح ان انت صدتها هذه في اليوم الثاني، فانت ما تقدر تحط فيديوهات اليوم الاول حق اليوم الثاني او فيديو قديم، لان السواره توزعت كل يوم تتوزع قبل لا نحرك الطراد. رقم 2 لازم تصور السمكه من اول ما تضرب. واحد من الشباب في الطراد انقطع السموحه، لما ناخذ السمكه عندنا مسطره، ناخذ السمكه نحطها على المسطره هذه. كل سمكه لها قياس معين، مثلا البلوفن التروفالي لازم تعدي 60 سم، فنحطها على المسطره مالتهم ونصورها. اذا معديه 60 اذا احنا اخذنا النقاط. البلوفن التروفالي عليها 10 نقاط. الجي تي لازم نقيس الطول والعرض ونسوي العمليه الحسابيه مالتها وتطلع لنا النقاط. كل كيلو بنقطه الجي تي. فكذي الناجل الهامور الكارول بروتر هذا نحطه على المسطره ونشوف كم اخذنا عليه 20 نقطه بهالطريقه هذه. فهذا السمك كله موجود بالفيديوهات، كله رديناه بحر. نروح حق اللجنه المنظمه، في حكام موجودين يشوفون الفيديوهات، يتشيك على الفيديو، يتشيك متى ضربت السمكه، صدق قاعد نسحبها ولا لا، طلعت من البحر ميته ولا صاحيه. احنا لما نحطها على المسطره نحطها على المسطره ويتشيك على يطالع طولها مطابقه للمواصفات، سجل لنا النقاط مالت السمكه. بهالطريقه هذه نهد السمك، وبعدين يتشيك علينا لما هديناها كانت حيه ولا ميته. اذا ميته عليها خصم،